مي باز راهو صحيح. اي دونك دوكو حاط داكشي اي ال اس لاتريساج رانوي 19. ترى خلينا نمشي نشوف أنا هي الكارتة اللي فيها مانكس. هاذوما الاي ال اس. ترى اي ال اس 19 هادي فور. باش نشوف الكارتة اللي تتماشى مع سيركوي اللي عملناه. رانوي 19 لا لا. رانوي 19 هاي. كواكو هو مانكس بوان موجود الفوق. من المانكس باش نهبطو ديريكت الاي ال اس. اوغ هذي سي ان فور دي ام اي ال اس. دونك اوبليجي جو بونس اوبليجي انك تجي على الفور في الالتيتود 3000 ومن الفور مهما كان منين جاي باش تمشي في لي روت هذوما. انت والكاتيجوري نتاعك، اذا كان الكاتيجوري نتاعك ا ولا بي، ا والبي هما لايت داير 400 سيسنا هما في الا اون فونكسيون بالفيتيس. تحبوا تعرفوا الفيتيس. الكاتيجوري نتاع الطيارة هي اون فونكسيون بالفيتيس دابروش نتاعها. مثل الطيارات الصغار أقل من 90 تجي. احنا يظهر لي في الأتلس مانيش من الفيتيسات تتراوح ما بين هاكا ايرلاين جيت ابارامون سوا سي سوا دي. ما خاطر كيما قلت قبيله مازلت كي بديت الأتلس مانيش سور. دونك دوكو سوا سي سوا دي. اي سا مارونج باسكو سوا سي سوا دي هي هذي. دونك كيف نجي هوني على الفور. الفور هي باليس في القاع راهو الفريكونس نتاعها 165 اسمها توك. دونك كيف نجي فوقها نخرج في الكاب 37 كي نوصل للديستانس 10 دي هي دي ام ديستانس. دونك كي نخلط دي ام ديستانس باش نعرف فور يعطي ديستانس ولا بحذاه مكتوب دي. اذا كان ماهوش مكتوب دي ما يعطيش ديستانس. مي كوم احنا في ايربور كبير، ايروبور كبير برشا، دونك اوبليجي انو فيه دي ام. هوني مثال باش نوريكم فور. فور هاكا تعرفوا بالروزاس هذيك هذي كارت في اف ار في فرنسا. هاك الفريكونس نتاعو اسمه بي او ان تاع بونطواز ما بحذاهش دي. دونك il n'est pas دي ام ما يعطيش ديستانس بارابور للباليز. معناتها طيارتك هوني نجم نقولك انت مثال على الراديال 270 270 معناتها الويست ما يقولكش قداش الديستانس. اي دونك دوكو كي نخلطو ل10 باش تعمل دورة وتمشي تنترسبتي الاكس الكورس مكتوبة هوني 191 دوكو وتبع لي ال اس بالفريكونس. هاي الكورس مكتوبة زادا هوني. واللي ال اس كنت متوني كنت حاط الفريكونس تاع الفور تتعدى على الفريكونس تاع الي ال اس. الي ال اس هما لي بوان اللي تلقاهم هذوما في اول البيست. راهم شفتهم هذوكم ما تراهمش انت. بون ساعات تشعلو باش يعطيك انت اسكو ديكالي على اليمين ولا على اليسار واسكو عالي ولا واطي بارابور للهبطة الجلايد سلوب لازم تاخذها الطيارة. اي ال اس اسمها انسترومنت لاندينغ سيستم. فوالا دوكو تهبط تعمل الاتريساج نتاعك. دونك احنا نورمالمون باش نجيو من المانيكس ونهبطو هكا. مازلت ملقيتش مانيكس مي ابريوري هي التشارت 11 3 19 29 11 19. اسكو نلقى مانيكس عمل لي البوان قمرة. دونك احنا وين مانيكس طبيب إيكالي نلقاه يحوس وين ترى قمرة موجود بعد اللاك في هاك تشيك. دونك قمرة نورمالمون نشوفو زي موجود هوني. هذا شنو هو هذا؟ ترى هو وورلد هاي قمرة مفهماش وورلد لو مفهماش. بون اي دونك يظهر لي ابريوري هذا ليه هذايا فور دي ام 19 وحدة أخرى زادا اون فونكسيون دو الكاتيجوري نتاعك تمشي منا ولا منا ومن بعد دور. هذا فور برك مفيش اي ال اس. تعرف فما اي ال اس ولا ديجا في التيتر مكتوبة وعندك الفلاش هذايا ريتها. اي دونك دوكو لابروش اللي قاعدين نعملو فيها هي هذي فور دي ام اي ال اس. كواكو جو بونس نجم اي ال اس نجم تجي ديريكت اذا كانك اوتوريزي من التور دو كونترول كو سوا منا هاكا تنترسبتيها ولا منا هاكا ولا تجي ديريكت طول ولا اللي هو الفورمة نتاع التراجكتوار نتاعي كيفاش. دونك نمشي لهوني في البلان الف بي او. من الف بي او باش نصفر شوية يعني نعمل اشي صغيرة باش نشوفو لي بوان
ماكسيموم. دونك نبداو هابطين السيد نتاعنا حتى اللاترا، ومن اللاترا للميوت. البيت انك باش تشوف اسكو التراجيكتوار اللي عملها هذايا متماشية مع التراجيكتوار اللي لقيتها في سكاي فيكتور. انا قبيله كي غلطت عملت بوان، لقيت الفيراج تاع الخط الاولاني والخط الثاني عاملين هكا، اللي هي سا كوريسبوندي با، دونك ديكو قعدت نفركش من الغلطة وين، وانا طلعت قلبت زوج حروف. فوالا ايتوال مانكس والبيست والاتريساج يلس. باهي هذايا لي بوان نتاعك. ساعات الكونترولور كي تبدا طيب الدنيا فارغة الفوق ينجم يوتوريزيك يقولك انت في نول في، يقولك من نول في بروسيدي ديريكتومون مانكس بالبيزا. مثال باش نوريك اللي هما، مثال شفت من هوني لهوني انت عندك دي بوان هاذوما، مش يقولك بروسيدي من هذايا ديريكت لهادي، انت ديجا تو بروسيد ديريكت لهادي. مي ينجم يقولك خلاص تقعد تعمل في هكا وهكا، يقولك بروسيد ديريكت لهادي باش ما تربح وقت، ووقتها مثال الدنيا فارغة ويربح فيك في وقت، ولا باش يخليك تدوبل على طيارة قدامك في الفوا هي بيدها وأقل فيتاس ولا اللي هو. دونك يقولك بروسيدي ديريكت للبوان هاذاك. هاو كيفاش تعمل، تجي في ديريكت تنزل على ديريكت، وهوني عندك لي بوان الكل تادا قالك مثال بروسيدي لبوان أملير، سيدك تنزل على أملير وتتلفت الكوبيلوت نتاعك ولا الكوموندون بور نتاعك، تقولو أملير يقولك تشيكت وتنزل ديريكت. كيفاش باش نسلق بها الفازة هذيا باش فيزوالمون سا تو دي هذا كيلكو شوز باه ما يجيش. كي تبدا اون فول، تبدا اون فول تولي لك تراجيكتوار مثال بالاصفر بتاع هذه سيوري تحب عليها تقولو ديريكت تولي خضراء والاخرى تتفسخ. فوالا نورمالمون هذاك هو كيفاش الفلايت بلان. شنو يقعد مازال ينجم يتقد، اللي مازال ينجم يتقد عندك لي راديال ولي ناف، كم احنا دخلناهم اون بوان جي بي اس دونك مانيش باش ندخلوهم هوني. كي تبدا عندك اتريساج اي ال اس دونك الفريكونس تدخل اوتوماتيكمون هوني، تجي تدخل جوست الكورس. مثلا احنا باش نهبطو في البيست 19 دونك تفرجنا شفنا الكورس في الكارتة، كورس في الكارتة 191، دونك نجي نكتب 191 ونحطها غاديكا. نجم زادا ندخل الفريكونس وحدي، الفريكونس اي ال اس 110 هاكا 110 3 تاع تونس، دونك 110 ديسيمال 3. دوغو ترى نشوف الباج اللي بعدها. شوف حاجة كي نجمش نقدو حاجة أخرين في الفيول. الفيول دو تيت ما تنجمش تقدم، فما شكون يقدم باش يعرف يزيد الفيول ويت وباش يعرف قداش البوان تاع الباساجير وقداش طلع وقداش حط اسونس وكل شيء. لازمك تتعدى بسين بريف باش تنجم تعمل حاجة بلو بروش دو لا رياليتي. سينون نمشي أنا ابريوري شقال نعمل نمشي نماسن بالانس هوني و نحط البلان بالكيلوغرام والسلام عليكم هاكا بشوية بشوية كل مرة اوبجيكتيف جديد. دونك بارابور ديجا ل A320 باش نشوفو هاذوما يخدمو ولا لا. في ال A320 دو باز ما يخدموش، دونك عندي كان في دو باز فما كان الانجل فيول هاكا هوني كل شي يخدم توب، لي باج الكل تخدم. فوالا ونورمالمون كي باش ننطلقو توا نجم نعملو زعما باش نمشيو للبيست. ديجا نحطو الطقس دو جور هوب. يا دوكو واش عندي نجم نمشي نرجع لهذايا، نرجع لهذايا جيت واي ديزنون جي اللي هو ما يجيش كتب طايرة مقلوبة. ستير سي بون، فيول عملتو، لاجج سي بون، باور قولو بر على روحك. قبل ما نقولو بر على روحك ايزي قولو بر على روحك في ال اف بي او دونك موجود هوني، والبيست نتاعي هي 19 هي موجودة هون. دونك نجم نحب نعرف ديجا ناخد كارت فاك اورلي، ولا تنجم تمشي للاس اي ا اللي وريناه قبيلة، تنجم تمشي للاس اي ا. هاذوما كيما في اف ار، في اف ار معناتها دو فولا مش اي اف ار،
مي الكارتة هي بيدا باش تعرف التيران وين موجود ولا. دونك تمشي بريباراسيون دو فول، أتلاس، فاك فرانس، فما لي كارت تاع فرنسا الكل، تمشي الأيرودروم تكتب كود OCLF PO وبيان تكتب اسم المطار هوني، تنزل أوكي تخرج لي الكارت. دونك هذي الكارتة، هذي الزون دابخوش من الكبير، من بعد نمشيو للصغير، هذا المطار، ثم طول لي بيست، هاذوكم ديزانفورماسيون ولا لازم تقراهم. دونك احنا ابارامون موجودين حتى هوني، باش نمشيو للبيست قداش قلنا 20 ل 20، نمشيو نثبتو في نثبتو في السيمولاتور، وي احنا هوني في شوية غاديكا. دونك هو نورمالمون في قلنا غولي طونغو ولا الفا ولا اساميهم، سوف كو هوني الاسامي ماهوش مكتوبين، جو في غاليغي، دونك نجم نمشي هكا on va dire les mini-hills, je sais pas, je suis pas sûr. ونمشي حتى لهوني حتى البوان داتونت، ومن بعد جا ماليني على البيست وننطلق. جوست مش باش نعمل هاذي الكل، جوست نقول هذا مشى على روحو سي بون، هذاك سوبوزي يمشي على روحو. دونك الديبار نتاعي باش يكون لليسار، البيست هاكا غاديكا، باش نقولو باش نجربو بون نورمالمون كون نجم نديماري وننطلق وحدي هكايا، باش نقولو يلا توق. نستناه يدخل كان ما عنديش صبر، نقولو حق ستوب ستوب ستوب، شعل هربت. قبل ما نقولو ستوب قلبت الطيارة دا قداش مرة، لازم كتبت باركينغ بريك اون شعلت قلبت. دونك باركينغ بريك اوف، هذيا فما باركينغ بريك ديتها مي ديما ما تعرفوش محطوط ولا مش محطوط، معناتها كي نبدا بالبرا ما نجمش نعرف. وفما واحد اخر يعجبني من زيت ما تيليشارجيتوش، كي تنزل عليه البيلوت واللي في القاعة يحكيو مع بعضهم، اي دوكو تستانس بالجمل الفرازيولوجية كسوا الفرنسي ولا بالانجلي انت تختار، وتعرف روحك يقولك مثال نحي الباركينغ تقولو وقتها انت تنزل تقولو اوكي الباركينغ تنحي، مي كيف ما توا انا نسيت شعر قلبت الطيار، دونك عملنا هذاك الكل بعد نجيبها في القاعة. دونك نقولو فورورد، وهذي الفيتيس اللي نحبو يقدم به، فهمت؟ هاكا ياكسيلري على الاخر نورمالمون وحدة وحدة، باش نقولو تو ذا ليفت، باش نقولو يا ليني مع هذي تو ذا ليفت، دونك تعرف كرينو نتاع الكهربا معناها. في الفغي فيد تكلم الراجل اللي هو غاديك تقولو روبوساج ايست ولا ويست ولا اللي هو هاكا، و اونتخ طون هو قاعد يعمل في الروبوساج، تبدا وقتها انت تخدم تخدم في الطيارة. دونك سوا ليفت سوا رايت سوا ستريت، تنجم تعمل ستوب إذا كان تحب تمشي بالمقلوب تنجم تمشي بالمقلوب. أنا باش نقولو ستوب هو اللي يهزني يعطيك الصحة وامشي على روحك، منعرفش نقولو امشي على روحك يعني سي هاكا قلت امشي على روحك. بون كيما قلت قبيلة مانيش باش نبعد برشا في الفيديو هذايا، دونك حاجة اللي فهم سي دونك باش نوقفوني وممكن نعمل شي فيديوهات أخرين إذا كان عندي وقت، وسورتو بور لو بليزير والبارتاج. فوالا إن شاء الله فادتكم.